Salam alaikum, bonjour, bonsoir, حيثما كنتم et bien entendu Azoul. هذه الفيديو درتها جوست باش نجاوب على 72 كسبة الجي اوفيسيال بارابور اللايف اللي داروا هاد الليلة entre la nuit du 30 au 31 juillet 2018 وين un moment وين يقول عليا انا ما نهضرش ولا ما نشوفش كاع هاد العباد ما نسمع لهمش ما نعطيش ميم با دقيقه من وقتي باش نشوف الفيديو تاعهم ونشوف ومن بعد يقول لك باللي يتهمني ويقول عليا باللي انا كيما طيابات الحمام بون سي بونس ولا يخمم هكذا سي سون بروبليم سي با الميان جو مي سون با كونسيرني ا فري دير مي جوست بور فير اون ميز او بوين سي كاسبا 72 باسكو هاد الفيديو سي بور توا وعلى بالي بديت تشوفها اسكو كاش نهار انا سبيتك ولا شتي مونكي دو ريسبي هكذا باسكو انت راك تما قلت لي روح ما نهضرش مع طيابات الحمام ولي جون كي بار دون تو لي سونس وقلت لي جو نيم با لير لي كومونتير لون ben si tu n'aimes pas lire dans ce cas tais-toi eh oui tu n'aimes pas lire ne donne pas des leçons aux gens sans avoir appris les tiennes باش تمد لي لوسون للناس لازم تعلم لي لوسون ديالك باش تمد دروس للناس لازم تعلم دروس ديالك نتايا باش تقول لنا طيابات الحمام قلت لك ça m'est égal mais c'était juste émanant venant de toi جاي من عندك ça m'a étonné انت هضرت على بوضياف بديت بلا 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 انا جبت لك un compte rendu de la CNE, de la Commission nationale d'enquête, اللجنة الوطنية للتحقيق قريتها هذا ما كان اللي تقول بلي سي امبوسيبل كو هذاك السيد بومعرفي دار هذا الشيء وحده ان اكت ايزولي كيما حبيت تفهمنا نتايا ولا زعما تيك سي ان اسلاميست ولا المهم فوالا دونك تقول لي من بعد تقول لي وي طيابات الحمام عندهم حتى بروف يعني جبت لك انا قريت لك le compte rendu avec des noms avec des dates avec des événements décrits d'une manière minutieuse. C'est pas moi qui ai écrit ça. C'est pas moi qui ai écrit ça. Non. C'est pas moi. أنا ماشي أنا اللي كتبت هادشي. أنا مجرد مرسول. ما يحشم ما يخاف. عندي لا سورس تاعي و y a pas eu de démenti. هكذا. Donc باش ما نطولش باسكو tu vois moi je t'accorde quand même un peu de temps tu vois parce que أنا إنسان مربي. أنا ما نسبش الناس اترافير اليوتيوب حتى عندما يسبوني ولا هكذا اوكي فليتنافس المتنافسين تقول لي طيابات الحمام وتقول لي انا ما نهضرش مع صحاب طيابات الحمام ولا حسم لا فيديو تاعك وحسم لا فيديو تاعي هاي الفاتشه تاعنا فوالا ما قال فوالا regarde mon bain dans les yeux voilà جمال بي 30 سنة في الجزائر 30 سنة هنا في فرنسا الناس تعرفني في الجزائر والناس تعرفني هنا في فرنسا ولا كاش واحد يقول لك راني نكذب كاع الشيء اللي قلته على حساب حياتي ولا حاجة يجي ويواجهني ويقول لي ونعطيه بالبيان يا با دو بروبليم يا اوكان بروبليم انا الشيء اللي نقولو لي جون سوا داكور او با داكور افيك موا سي با سا البروبليم هذا من حق الناس انها كيفاش نقولوا تجي تسمى تساندك في الراي ولا ما تساندكش هذا سي نورمال عادي يفو الانسان يتقبله عندما يدير فيديو ولا في يوتيوب اليوم لازم الانسان يساتون دي كريتيك جو دير دي كريتيك تسمى نقد يعني ما يكونش في الاتجاه تاعو سكي نورمال هذا سا مديرونج با دي تو انا ولكن انت
انت اللي كنت واحد الوقت نجبد لك انا دي زارشيف، مانيش حاب ندير عليك مونتاج ومانيش حاب ندير عليك فيديو يعني مخصصه وكذا كذا، ولكن كان واحد الوقت كنت نسمع فيك كنت تعجبني لا فيريتي. دايوغ كتبت لك دي كومونتير وكنت دير لي جيم، كانوا طوال بورتون، كانوا طوال وقريتهم، ولكن عندما شفتك هاد الايامات بدلت الديسكور تاعك il a changé كاسبا du moins c'est ce que moi je perçois ça comme ça. هكذا حسيت انا الديسكور تاعك il a changé، بدلت الديسكور تاعك il a complètement changé. قلت لك يا ودي je suis pas d'accord. Oh bah comment il fallait pas le dire ça. نحب نصفق لك يا اخي بني وي صح برافو كاسبا non non non. Quand j'estimais que tu étais juste du moins à mon niveau علاش فهمتي قلت يا خويا قلت لك برافو قدام هنا وجيت معاك جيكري des gros trucs et tu les as lus, tu as mis j'adore même des cœurs هكذا. واليوم باسكو جيت ما جيتش معاك في les dernières vidéos les deux trois dernières vidéos تاعك parce que tu as changé de discours. وليت انا شغل كيما طيابة الحمام، وتقول لي شوف يعني لا فالور دي مو، قيمة الكلام سي تري امبورطون، حاجة مهمة. تقول لي راك ما نهضرش مع طيابة الحمام كيفاش يقولوا اون فرونسي، en français يقول لك تسمى moi je te parle d'une certaine vérité et toi tu me parles de vapeur. غير الهوا تقول لي ما نهضرش مع طيابة الحمام ولا تهضر كينسا راح كاين دي سيت تاع نسا بور سا. شوف يعني واش قلت يعني باش غير برك واحد يا بليزيور رومارك افير مي تسمح بيقول نسا سي تسمى نسا لي فام en général les femmes algériennes elles sont en dessous du niveau de l'homme. شوف يعني التفكير تاعك وراه. انا نبريزونتي لك دي فام تقعد معاها ما تزيدش ترفد راسك، تقريك الي روتور وتبعتك او كوان افيك ان بون ايدان. فوالا ماتنون كي تسب با با بروبليم، ما نسبكش نقولها لك دون نوتر مانيير. سمعتني حاب يقول لك تبعتني عند نساء باسكو المستوى تاعهم منخفض ياك. ايبا نروح انا نوي نروح افيك بليزير، نروح افيك بليزير وي، ولا المستوى عالي نروح، وعلى بالي نلقى المستوى عالي. من بعد حبيت ترقحها، من بعد جيت داعية حبيت ترقحها وانا عندي دي زابوني كي سون دي فام مي سي ترو طار parce que tu considères que l'homme est supérieur à la femme. C'est ça la grande erreur. هذه la grande erreur تاعنا هنا في الجزائر، باسكو ما نعطيوش قيمة المرأة كيما لازم. شوف مانيش حاب نزيد لك بزاف باسكو انا انسان عندما واحد يعجبني مات ولا سي كوم دون اون ريلاسيون homme femme par exemple, tiens comme une relation entre homme femme. Ils vont passer un certain temps ensemble, ils vont être heureux, ils vont être contents. La vie fait que les événements font que ما يتفاهموش خلاص يتزوجوا، من بعد يحبوا يطلقوا، يروحوا عند الجوج سيت الجوج. لو كان جاو tous les couples، كان كاع لي كوبل عندما يروحوا chez un juge pour divorcer، الطلاق أبغض الحلال الطلاق. لو كان جاو tous les couples يوصلوا وقت وين باش يقرروا باش يديفورسيو، لو كان كل واحد من الكوبل واحد من المرأة والراجل يعاودوا يتفكروا الأيامات الشابة اللي جوزوها كيف je pense qu'il y aura beaucoup de divorces à l'amiable. ولكن نخليكم تفكروا في الشيء هذا. اسمع monsieur Kasbah, vous voulez donner des leçons, monsieur Kasbah, vous voulez donner des leçons, ok? Commencez d'abord par apprendre les vôtres, vos leçons à vous. ومن بعد حبيت تقول تخدم الجزائر ماذا بيا والله غير انا معاك 100%.
والله غير فور وبالزور. بصح دابور ورينا وجهك. montre ton visage. Tu es qui? 72 Casbah Alger. Une voix virtuelle à travers YouTube. ورينا خو روح خو les hommes. Chauffe, je vais pas te faire c'est pas un compliment. Moi je voudrais pas être à ta place. Tu m'as dit que je vais dépasser 10 minutes. Chauffe. والله العظيم ça me coûte de le dire, ça me coûte شغل. ولكن نقول لك حاجه لا فيريتي بينك انت وبين رافع. je préfère رافع lui وجهه اسمه معروف. انا وجهي باين معروف. جمال بي prénom initial de mon nom de famille. Je donne pas le nom de famille parce que ce que je dis ou ce que je fais ne concerne pas ma famille. الشيء اللي نقوله ولا نديرو ما يخصش العائله تاعي. هذه هي سمحوا لي باردون. دونك هذه هي. انا نجي نسمع واحد فيرتوال مخبي النواظر ومفلوتي ليماج وقدامنا ويجي يقول لك لازم نديرو هكذا ونديرو هكذا ونديرو هكذا. او عم بالك راني ناكل مدري ولا مونطخ نو ورينا شرفنا يا خويا. ورينا نشوفوا هكذا خو. ولا بروشين فوا كي تهضر على لي فام الجيريان ان بو دو ريسبي. وزن كلامك قبل ما تقولو. Tu m'as déçu, franchement. Là, tu es parti sur un discours, j'ai compris. Hein. Tu es parti sur 2019. Vous allez commencer. وتقول لي terminé. في الكومنتات تقول لي terminé. عباك بالعربية c'est un langage. terminé هذه في طوكيو كي عند لابوليس كي يكمل عند شرطي يكمل الكلام يقول لك terminé. بالعربية الشرطي الجزائري كي يكمل يقول حول. قول لي حول. ورينا وجهك خو. ولا خايف الناس تعقل وجهك بلي تخدم في تيل اندروا ولا تيل اندروا. تخدم في مصلحه هذه ولا مصلحه هذه. ورينا وجهك. راك دخلت لي الشك لا فيريتي. جو دي با كو tu fais ça ou tu fais ci مي فيها شك. باسكو لو كان جيت مواطن نورمال عادي لومبدا اللي دافع على البلاد ويحب البلاد تتطور ويحب البلاد تطلع وكذا علاه تخبي وجهك؟ بيان كونتر ماذا بينا نشوفوا وجهك. قال الله يبارك مسيو فلان ماشي 72 كاسبا الجي اني دو نيسونس واقيلا وزعما شغل نتا اونسيان قصباوي اوفيسيال باسكو نحاول لك لونسيان سيت مثلا. سي اون سوبوزيسيون جو دي سا كوم سا هكذا قسمه. سقم روحك خو. المهم سي ما ديرنيير فيديو اي سا ما ديرنيير ريلاسيون افيك توا. ما نزيد نكتب مع عندك ما ندير عندك ما نكتب خلاص ندير فيديو تاعي بارابور لي سيجي اللي نديرهم. كنت راح ندير فيديو على بودياف والله العظيم مي كي سمعتك اليوم فرونشمون قلت كي ولا عباد اللي يدعاو بلي عندهم مستوى كيما انت ولاو يتكلموا هكذا واش نقول لك؟ قول واش حبيت يا با بروبليم. فيما يخصني انايا بالنسبه لي انايا بقى على خير خو. كابتك وولايتك كل واحد يروح من جهته. خليك في لهنا كومام ونسلم على الناس راهم يسمعوا فينا. شوي ديزولي جماعه مي لا غالب يقول لك سبحان الله ما تخليش فو با ليسي لي شوز كوم سا. واحد قال لك كيما رافع قال لك انا باطل هذوك هذا قال لك انا طيابه الحمام. شوف يعني العباد كيفاش كي ما عندهمش لي زارغيومون واش يديروا يبداو يسبوا فيك. معليش المهم خاوتي وخواتي الجزائريين والجزائريات نسلم عليكم. السلام عليكم حيثما كنتم. bonne soirée, bonne journée et à tout de suite avec la vidéo concernant فيما يخص نتابعوا المسيرة تاع بودياف الله يرحمه الله يوسع عليه. à tout de suite. كاسبا سون رونكون نقولها لك بيان بدون حقد ولا عنف. قلت لك واش في قلبي قلته لك. انا انسان هكذا اللي في فمي اللي في قلبي في فمي. هذا مثلا حبه من حبه كاره من كاره. هذه هي العقليه لا غالب. سي با 60 طون جو في مو ريفير. السلام عليكم جماعه. على خير خوتي الجزائريين والجزائريات. ا تو سويت افيك بودياف.